هذه دمشق وهذه الكأس والراح، إني أحب وبعض الحب ذباح. أنا الدمشقي لو شرحتم جسدي لسال منه عناقيد وتفاح، ولو فتحتم شراييني بمديتكم سمعتم في دمي أصوات من راحوا. زراعة القلب تشفي بعض من عشقوا، وما لقلبي إذا أحببت جراح. مآذن الشام تبكي إذ تعانقني، وللمآذن كالأشجار أرواح. بالياسمين حقوق في منازلنا، وقطة البيت تغفو حيث ترتاح. طاحونة البن جزء من طفولتنا، فكيف أنسى وعطر الهال فواح. هذا مكان أبي المعتز منتظر، ووجه فائزة حلو ولماح. هنا جذوري، هنا قلبي، هنا لغتي، فكيف أوضح؟ هل في العشق إيضاح؟